عاد اخوك منين اطلع قبل؟ خويا كله عدل واكسر. كله عدل شنو؟ السمك هو؟ يلا ما يخالف. السلام عليكم، شلونكم خالي؟ شو اخباركم؟ رحم الله والديكم، رحم الله والديكم. بعد قلبي، حياك الله اخوي، هلا بك. بعد قلبي، بعد قلبي، بعد قلبي، حياك الله. وبروح ابوك اليوم عشاك عندنا. رحم الله والديك، تسلم بعد قلبي، فدوه روح لك. عمو عمو فدوة اعطيني الكاس لي، فدوة روح لك. شو القصة يا عمو؟ ما تقول لي رقيه واعطيك اياه. السلام عليكم، شلونك خالي؟ الله يسعدك خالي، شلونك؟ بعد قلبي شلونك خالي؟ حياك الله خالي، بعد قلبي شلونك؟ الله يسعدك خالي، شلونك؟ هلي بعد قلبي شلونك خالي؟ الله يخليك خالي، الله يسعدك عمي، شلونك خالي؟ شو اخبارك؟ بعد قلبي الله يخليك اخوي، شلونك؟ اخ يا ابوي، شلونك خالي؟ شو اخبارك؟ الله يخليك. مبروك. رحم الله والديك خالي، الله يخليك. رحم الله والديك. هذه يا هذه يا انا جبت لكم هذا الجماهير، انا جبته. رحم الله والديكم خاله، مشكورين. بعد قلبه خالي، رحم الله والديك. اقول لك بنزيمة من يا عشيره؟ ها بنزيمة ما تبيعه؟ اذا تبيعه قل لي. طيب شبيعه معانيك مال بسيفس، بس اعطونا فنتج، اعطونا فنتج اردع رحم الله والديكم، نحي جيس الكاس ترى ينكسر، رحم الله والديكم نحي تشلب بيه، رحم الله والديكم مخرو. بعد قلبي فدوه اروح لك، بس وخرم وخرم عني.